قصة بعبره. احيانا عليك يكحل الراس وماشي لك بطبيعة، السن يضحك للسن والقلب فيه الخديعة. واحد السيد الله يعمرها دار وكيبغي يدير الخير بزاف، عطاه الله الغنى وعطاه الله الفلوس وعطاه الله الاملاك. هاد السيد كيجري غير في الخير بين العباد، عنده المراة ديالو، عنده وليداتو، سهل عليهم مولانا كل واحد في دولة معينة. هاد السيد جاه قصور كلاوي، قالوا له خصك تبدا دير التصفية، صافي الكلاوي ديالك مابقاوش خدامين. بقى كيترجى الله وكيقول يا ربي الا ما تفتح لي شي باب ديال الخير وشي واحد يتبرع ليا بالكلوه ديالو. المراة ديالو من الحب ديالها ليه مشات دارت يعني التحليله، لقات بان الكلوه ديالها غادي توافق الكلوه ديالو، صافي تبرعات له بالكلوه ديالها. هاد السيد عنده واحد كيف ما غنقولوا سيد كيتسخر، كيمشي كيتسخر له، كيجيب له داكشي اللي خاصو كذا كذا كذا، لان عنده بزاف ديال المشاريع. داك السيد مقرب ليه بزاف، وعنده واحد السيدة femme de ménage في الدار، هذيك السيدة سنوات وهي معاه. كاين واحد الراجل كيجيهم يعني بحال نقولوا عنده حتى هو مكلف له بشي حاجة ديال الزراع ديال كذا ديال هذا ديال هذا. ملي كيبغي هو يدير الخير ولا يدير كذا كيصيفط الناس اللي عنده، كيقول لهم سيروا عند فلان يعطيكم الزرع، يعطيكم الطحين، يعطيكم الزيت، يعطيكم كذا كذا. انسان ولد الخير. هادشي في المغرب. المهم هذاك السيد ملي مرض وطال به الحال وبقى في بزاف ديال الناس، مشات ديك السيدة femme de ménage عند الراجل وقالت ليه الله يرحم لك الوالدين، انا بغيت نهضر مع السي فلان وحشمت منه، بغيت نتبرع له بالكلوه ديالي. قال لها يكون خير. في ديك الاثناء مشات مراته تبرعات له بالكلوه ديالها. ناض هذاك السيد اللي كيتسخر ليه وكيمشي وكيجي ودائما كيدور معاه ودائما كيعطيه ودائما، مشى عند هذاك الراجل قال له شي نقول لك، هو عنده الخيرات كلها وباقي طامع في الدنيا وكون عماد كل ويفرق علينا يفركت علينا ذاك الورث. مشات الايام وجات الايام، هذاك الراجل مشى عند ذاك السيد اللي عنده معاه علاقة مزيانه، قال له السي محمد، قال له نعم، قال له عندي واحد الدار وبغيت نتبرع بها، مثلا حنا غنقولوا سميتو غنقولوا حسن، قال له بغيت نتبرع بها لحسن. قال له لا. قال له كيفاش؟ انا بغيت ندير الخير في داك السيد ديما كيشكي وكيبكي كيقول لك مرتو قاصحة ومرتو واعرة، عنده وليدات، عنده 5 ديال الوليدات كذا. قال له اسمع، السن يضحك للسن والقلب فيه الخديعة. قال له هذاك السيد ما باغيلكش الخير وشوف النية كتغلب، ولكن لاله فاطمة راه جات وقالت لك بغات تعطيك الكلوه ديالها على داك الخير اللي كدير فيها، كلام الخير والرزق اللي كتعطيها انت ومراتك ما نساتوش، قالت لك بغات ترد لك الخير بطريقتها، هي اللي تستاهل. هنا كنقولوا النية وقلة النية ما يتجمعوا ما يتلاقاو. فين عمرك شفتي عالي المقام مع غريمو كيتغناو؟ والنية دايما هو اللي كيربح. كون صفى نيتو كون جاتو الدويره ساهله ماهله وعايش غير بالراكه، ولكن الله تعالى ما بغالوش الخير وبغاه لديك السيدة اللي خدات ديك الدار وتبرعات فيها هي وليداتها. دايما صدق النية، الا من اتى الله بقلب سليم. زين خاطرك وصفي نيتك وغادي تشوف الخير ان شاء الله. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ بركة ما تجري مورا الدنيا، بركة ما تهفتي مورا الدنيا، بركة ما تجمعي وطمع في الدنيا، بركة ما تسمحي في صحتك وكتجري مورا الدنيا. تكيسي على راسك وعلى عظامك، واللي وصلتيها اليوم هي هذيك، واللي ما وصلتيهاش العام الجاي سيري بشوية. تكيسي، ضربي الفقد في صحتك، ضربي الفقد في راسك، ضربي الفقد في قلبك، ضربي الفقد في تحاليلك. ناكل دغمه باردة وناكل دغمه زينة ومشي عاب شوية عليا، واللي ما وصلتها رجا في الله والهلا يخلي البوارت ما يورث.